هل شربت الزنجبيل من قبل؟ وهل تعلم ما هي فوائد شرب الزنجبيل في فصل الشتاء؟ وما هو دور الزنجبيل في علاج نزلات البرد والإنفلونزا والأمراض المناعية والزوجية؟ فيجب عليك عزيزي المشاهد متابعة هذا الفيديو حتى النهاية، فأنت ستتعرف على كنز صحي خفي في منزلك يجهل جميع الرجال فوائده الربانية. ولكن قبل أن نبدأ، وفضلا وليس أمرا، ادعمنا بالصلاة على رسول الله، ولا تنسى الضغط على زر الإعجاب. وإذا كنت قد شربت الزنجبيل من قبل، اضغط لايك للفيديو واشترك في القناة وفعل زر الجرس حتى نعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. في عالم الأعشاب والتوابل يتألق الزنجبيل كنجم ساطع يحمل في طياته العديد من الفوائد الصحية التي تجعله أحد أبرز الأعشاب في الطب البديل والتقليدي على حد سواء. الزنجبيل هذا البطل الخفي يتميز بنكهته الحارة والمميزة التي تضفي طابعا خاصا على الأطباق، ولكنه أكثر من مجرد مكون لذيذ في المطبخ. ولكن ما يميز الزنجبيل حقا هو القوة العلاجية التي يحملها، فقد وجد أن الزنجبيل يعزز صحة الدورة الدموية ويساعد في تقليل خطر الإصابة بأمراض القلب والشرايين، وذلك عن طريق دوره الفعال في تقليل مستويات الكوليسترول في الدم. ومن فوائد الزنجبيل الصحية الأخرى أنه يساهم في تقليل مستويات السكر في الدم، ويساعد في الوقاية من السرطان، ويساهم في علاج الصداع والتهابات الجهاز التنفسي، كما أنه يعتبر بديلا فعالا للعديد من العقاقير والمسكنات، ويحمي الجهاز التنفسي من الأمراض المرتبطة به مثل الربو والالتهاب الرئوي والحساسية. ومن الجدير بالذكر أن الزنجبيل يساهم أيضا في تحسين الهضم وتقوية جهاز المناعة، ولكن يجب العلم أن المبالغة في استهلاك الزنجبيل قد تؤدي إلى بعض الأعراض الجانبية مثل الغازات والانتفاخ والحرقة في المعدة والاضطرابات المعوية والتهيج في الفم. لهذا يجب الحذر وتناول الزنجبيل بالطريقة الصحيحة. فالزنجبيل أكثر من مجرد توابل، فهو صيدلية صغيرة مليئة بالفوائد الصحية، ولذا فإن فهم فوائده الصحية وكيفية استخدامه بشكل صحيح يمكن أن يكون أداة قوية لتعزيز صحتك الزوجية وصحتك العامة. ماذا سيحدث في جسمك عندما تشرب الزنجبيل يوميا؟ يعزز صحة القلب، يخفض مستويات السكر، يساعد في الوقاية من السرطان، يعالج الصداع، يقاوم نزلات البرد، يعالج الغثيان، يساعد في إنقاص الوزن، يقلل التهاب المفاصل، يحسن الدورة الدموية، يطرد السموم، يحسن وظائف الدماغ، يساعد في التخلص من الغثيان، يمنع تكوين قرح المعدة، يخفف آلام الدورة الشهرية، يساعد في تدفئة الأطراف، يساعد في علاج التهاب الحلق، يحفز الشعور بالشبع، يحسن الهضم، يعزز الشهوة الزوجية، يحارب الإجهاد التأكسدي، يعزز وظائف الدماغ، يساعد في مكافحة البرد والزكام، يساعد في تقليل التوتر، يزيد عدد الحيوانات المنوية، يدعم العلاقة الزوجية. كيف تقوم بتحضير مشروب الزنجبيل بالطريقة الصحيحة؟ قام فريق عمل قناة الوصفات الزوجية بالبحث وجمع لكم أفضل 3 وصفات صحية لتحضير الزنجبيل في المنزل بالطريقة الصحيحة. الوصفة الأولى: شاي الزنجبيل. المقادير: كوب ونصف ماء ساخن، نصف ملعقة صغيرة شاي أسود، شريحة زنجبيل طازج، ملعقة كبيرة عسل. الطريقة: ضع الزنجبيل مع الماء الساخن وغطيه واتركه لمدة ساعة. أعد تسخين الماء وأضف الشاي واغلي المزيج غلوة واحدة. صب الشاي في أكواب، وضع العسل حسب الرغبة واشربه ساخنا. الوصفة الثانية: مشروب الزنجبيل البودرة. المقادير: 3 ملاعق من مطحون الزنجبيل البودرة، 3 أكواب من الماء، ملعقة سكر أو عسل نحل حسب الرغبة. الطريقة: في إناء نظيف يتم غلي الزنجبيل على نار متوسطة، بعد ذلك يتم تصفية الخليط جيدا وتحليته بالعسل ثم يشرب ساخنا. الوصفة الثالثة والأخيرة: شاي الليمون والزنجبيل. المقادير: كوبين من الماء، حبة زنجبيل تقريبا 5 سنتيمتر، حبة ليمون، عسل للتحلية أو أي تحلية
تحلية أخرى حسب الرغبة. الطريقة: قم بغلي الماء والزنجبيل المقطع إلى شرائح رقيقة. بعد غلي الماء والزنجبيل صفي الخليط وأضف عصير الليمون. أضف العسل إلى المشروب أو التحلية المفضلة لديك وقدمه ساخنا أو باردا حسب الرغبة. ماذا يحدث لمريض السكري عند شرب الزنجبيل؟ الزنجبيل له العديد من الفوائد الصحية لمرضى السكري، وهذه الفوائد تأتي من خصائصه المضادة للالتهابات والأكسدة. وفقا للدراسات العلمية يمكن أن يساعد الزنجبيل في الوقاية من السكري وعلاج أعراضه. فأظهرت دراسة أن تناول الزنجبيل مع الطعام أو وحده يمكن أن يفيد مرضى السكري بشكل كبير، حيث يساعد على خفض نسبة السكر بالدم بنسبة تصل إلى 35%. والزنجبيل يعمل على تزويد الجسم بمصدر غذائي منخفض المؤشر الجلايسيمي، حيث أنه يتحلل ببطء لتكوين الجلوكوز ولا يسبب ارتفاع مفاجئ في مستويات السكر في الدم. كما أن الزنجبيل يساعد في زيادة امتصاص الجلوكوز من الدم إلى خلايا العضلات دون الحاجة للأنسولين، وهو ما يساعد في التحكم في نسبة السكر في الدم على المدى الطويل، خاصة للأشخاص الذين يعانون من مرض السكري من النوع الثاني. وأخيرا، يمكن أن يكون لمسحوق الزنجبيل تأثير إيجابي على صيام نسبة السكر في الدم، وقد تساعد خصائصه المضادة للالتهابات أيضا في منع بعض مضاعفات مرض السكري. ومع ذلك يجب الانتباه إلى أن الاستهلاك المفرط للزنجبيل قد لا يكون مفيدا في علاج مرض السكري، ولكن تناول كمية صغيرة نسبيا من الزنجبيل على مدى فترة طويلة يمكن أن يكون مفيدا لمرض السكري. ماذا يحدث لمريض القلب ومريض الضغط عند شرب الزنجبيل؟ الزنجبيل له العديد من الفوائد الصحية، وخاصة لمرضى القلب والضغط. يحتوي الزنجبيل على مواد كيميائية تعمل على ارتخاء عضلات جدران الأوعية الدموية، مما يؤدي إلى توسعها وانخفاض ضغط الدم. ولكن يجب الانتباه إلى أنه لا يجب استخدام الزنجبيل كبديل لأدوية علاج ارتفاع ضغط الدم، ولا يجب استخدامه مع أدوية علاج ارتفاع ضغط الدم دون استشارة الطبيب لتفادي الإصابة بهبوط ضغط الدم. بالنسبة للقلب، يعتبر الزنجبيل مفيدا بشكل خاص، يمكن أن يساهم في الوقاية من أمراض القلب من خلال فوائده المتعددة، مثل تقليل ضغط الدم، منع النوبات القلبية، منع تجلط الدم، تخفيف حرقة المعدة، تقليل الكوليسترول، وتحسين الدورة الدموية. بالإضافة إلى ذلك يحتوي الزنجبيل على خصائص مضادة للالتهابات التي قد تساهم في التأثير الإيجابي على القلب والأوعية الدموية. ماذا يحدث لمريض الكبد ومريض الكلى عند شرب الزنجبيل؟ الزنجبيل له العديد من الفوائد الصحية التي يمكن أن تكون مفيدة لمرضى الكبد والكلى. بالنسبة للكبد، يعمل الزنجبيل على تنشيط الدورة الدموية وتدعيم وظيفة الكبد. يقال أنه يخفض معدل الكوليسترول في الدم بمعدل 30% تقريبا، ويحتوي على مركبات تشبه الإنزيمات الهضمية التي تساعد على هضم الوجبات الغنية بالبروتين بسهولة أكثر. كما يعتبر الزنجبيل معالجا للصفراء، مما يساعد على هضم الدهون، وهذا قد يساعد في حالات زيادة الشحوم في الكبد والتي قد تسبب ارتفاعا في إنزيمات الكبد. بالنسبة للكلى، لا يوجد أبحاث علمية تشير إلى وجود أضرار للزنجبيل على الكلى عند الأشخاص الأصحاء، بل على العكس تماما. يوصي خبراء الصحة بتناوله وإضافته إلى النظام الغذائي بكميات معتدلة بسبب فوائده العديدة للكلى. الزنجبيل فعال في تطهير الكلى، وقد يساهم في طرد المواد الضارة والسموم من الكلى ويحسن الهضم. ومع ذلك يجب على المرضى المقبلين على زراعة الكلى تجنب شرب الزنجبيل، فهو قد يؤثر على قدرة الجسم على امتصاص دواء تاكروليموس الذي يعد من الأدوية المثبطة للمناعة لمرضى الكلى. ماذا يحدث لمريض البروستاتا ومريض الضعف الزوجي عند شرب الزنجبيل؟ يعتبر الزنجبيل مفيدا لمرضى البروستاتا بفضل خصائصه المضادة للأكسدة والالتهابات. يحتوي الزنجبيل على البوتاسيوم والمنغنيز الضروريين للحفاظ على الدورة الدموية الطبيعية. بالإضافة إلى ذلك يعزز البوتاسيوم وظائف العضلات والأعصاب، بينما يعزز المنغنيز امتصاص الفيتامينات والمعادن في الجسم. ومع ذلك يجب أن يكون استخدام
الزنجبيل بحذر لمرضى البروستاتا ومرضى الضعف الزوجي، حيث يمكن أن يزيد تناول الزنجبيل من خطر الإصابة بالنزيف ويزيد من حدة أمراض القلب إذا تم تناول جرعة عالية منه. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة. جميع حقوق التأليف والنشر محفوظة فقط وحصريا لقناة الوصفات الزوجية.